السلام عليكم، شلونكم جميعا؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم راح نعمل معاكم وصفة الحليب المكثف المحلى بأسهل طريقة، ان شاء الله نتيجته حيل حلوة. من الحليب، كربونات الصودا، سكر كوبين. راح نحط الحليب، هون راح نحط السكر، عندنا رشة من الكربونات الصودا. راح نحركها كلها مع بعض. هون عندنا حطينا الحليب والسكر على الغاز وراح نحركه حتى يذوب معانا السكر، نخليه يغلي. هون راح نخليه يغلي ونهدي عليه النار ويظل يغلي لبين ما يتكاثف معانا حليب. من الغليان شوف شلون صار قوامه، ثقل معانا. خليناه على نار هادية، يعني اقل من الوسط. هذا قوامه. هون عندنا شلناه من على الغاز، راح نصبه. هذا قوامه، شوفوا شلون صار تكاثف معانا. هون راح نصبه ونحطه بالبراد. هون بعد ما طلعناه من الفريزر هذا قوامه، راح نصفيه. هون عندنا مصفاية راح نصفيه هالشكل. شوفوا قوامه شلون ثقل معانا ولونه حلو. ان شاء الله تكون عجبتكم طريقتنا حليب المكثف المحلى. لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة. والسلام عليكم.